شيء عندنا البي اند تي سيل ديس اوردر. اول ديزيز نتكلم عنه اللي هو السيفير كومبايند اميون ديفشنسي، واعتقد هذا حكينا عنه. حكينا انه عندنا ممكن تو ابنورماليتي، ممكن يا اما عندي ديفكت بالانترلوكين 2 ريسبتور، اوكي، فبالتالي هو هذا الموست كومن وان. وعرفنا الانترلوكين 2 ايش قد كان امبورتنت بالتي هيلبر ديفرنشيشن، بالماكروفيج، بالناتشرال كيلر سيل، بالبي سيل، كل هذا الانترلوكين 2 كان يسويه. النتيجه لهذا ديفكت بالانترلوكين 2 ريسبتور ممكن يسوي البيشنت سيفير كومبايند اميون ديفشنسي. النوع الثاني او السبب الثاني ممكن عندي ديفكت بالادينوسين دي امينيز، وحلينا ام سي كيو على هذا الشيء اعتقد تتذكرون، وعرفنا انه الادينوسين دي امينيز كان امبورتنت for conversion of adenosine اللي هو توكسيك للسيل الى اينوسين. نتيجه لهذا اذا عندي ديفكت بالادينوسين دي امينيز راح يصعد عندي الادينوسين، والادينوسين هذا توكسيك للسيل من ضمنها الليمفوسايت، فبالتالي البيشنت يكون عندهم سيفير كومبايند اميون ديفشنسي لان راح يسوي كرنج للتي اند بي سيل. عرفنا انه البيشنت البرزنتيشن مالتهم ممكن يكون عندهم فيلر تو ثرايف، ريكرنت انفكشن، فايرال، بكتيريال، فانجل، باراسيتيك انفكشن. النقطة الأساسية نعرف إنه السيفير كومبايند اميون ديفشنسي راح أشوف شنو هو؟ أول راح أشوف decreased T cell receptor، هاي النقطة الأولى. إضافة لهذا والنقطة المهمة كلش أميزها إنه الديزيز الثاني اللي ممكن نشوف فيه absence of thymic shadow بالإكس راي، وإضافة لهذا الabsence thymic shadow due to T cell abnormality. إضافة لهذا ممكن أشوف germinal center abnormality. ليش؟ لأن عندي بي سيل. زين differential diagnosis of absent thymic shadow أطباء. بالضبط severe combined immune deficiency ودايجورس syndrome عاشتيتكم. هذه اثنيناتها ممكن تسوي لي absent thymic shadow. بالمقابل absent germinal center من يعطيني two disease له severe combined immune deficiency واحد، والثاني شنو؟ بالضبط عاشتي دكتوره بروتون تايروسين كاينيز abnormality اللي هو اكسنكد اجاموجلوبينيميا عاشتي. بالتالي هاي النقطة الأساسية اللي نريد نفتهمها ونعرفها. أوكي؟ بالضبط عاشتيج دكتورة. ممكن نضيف وياها الهايبر اي جي ام سيندروم. أوكي عاشتيج خمسة. فبالتالي هاي كلها النقطة الأساسية اللي نفتهمها. بالمقابل أكو شيء نسميه هذا الديزيز جديد بعد ما حكينا عنه، بقية باعتبار حكينا عنه، واللي هو التاكسيك تلانجكتيزيا. طبعا من اسمه أقدر أفتهم القصة كلها وما بيهم. أولاً التاكسيا، يعني من نسمع التاكسيا كسي ان اس، شنو الليجن نتوقع وين؟ تفكير بالضبط بالسيربلم عاشتيكم. فبالتالي هم يصير عندهم سيربلر اتروفي، هاي النقطة الأولى عاشتيكم. فبالتالي من التاكسيا. التلانجكتيزيا معناها عندهم سكين مانيفستيشن، نتفق على هذا. واحنا النقطة الثالثة اللي أريد أفتهمها، احنا هذا التاكسيك تلانجكتيزيا اللي ندرس من موضوع بالضبط ضمن موضوع الاميون ديفشنسي، فاتوقع عندهم ريكرنت انفكشن. اوكي، فبالتالي من الاسم انا فهمت التيبيكال ترايد مالته. هاي النقطه الاساسيه. ممكن عندهم ريكرنت انفكشن. هم عاده عندهم حتى تكون واضحين بالتحديد، التاكسيا تبدي بحرف اي، عندهم بالتحديد ريكرنت انفكشن ديو تو اي جي اي ديفشنسي. اوكي، هاي النقطة الأساسية. بس بسرعة عامة احفظوا، حتى لو مو هاي مثلا تدرسون عليها، احفظوا هاي الثلاثة: التاكسيا، السيربيلار اتروفي، تلانجكتيزيا، سكين مانيفستيشن. وإضافة لهذا احنا ندرس الاميون ديفشنسي عندهم ريكانت انفكشن. شو الاندرلاين باثوفيزيولوجي؟ ليش يصير عندنا؟ اكو شيء نسميه التاكسيك تلانجكتيزيا ميوتيتد جين. هذا الاي تي ام هو مو اي تي ام ماشين، الاي تي ام اللي هو التاكسيك تلانجكتيزيا ميوتيتد جين. هذا الجين important for DNA repair. اوكي، يعني انا عاده عندي شيء نسميه سيل سايكل، بها انواع جي 0 جي 1 وام فيس وسينثيسيس فيس. بغض النظر عن هاي الفيس ما تنتقل من فيس الى انذر الا يصير عندها، لازم تكون عندي تشيك بوينتس اشوف هاي
اوكي ما عندي مشكله حتى تتحول. في حال اكو وحده من نسوي هذا الاي تي ام جين اذا كان ابنورمالتي بي، معناها عندي ابنورمالتي وفيلر تو ريبير دي ان اي دامج، نتيجه لهذا ما راح يصير عندي بروجريشن بالسيل سايكل، فبالتالي فيلر تو بروجريشن، نتيجه لهذا راح يصير عندي ميوتيشن اكيوميليشن وديث للسيل، فهو اوتوسومال ريسيسيف. يعني ببساطه انا عندي اذا يسالني الاتاكسيك telangiectasia شنو اندرلاينج بايوفيزيولوجي، اعرف عندي ميوتيشن بالاي تي ام جين اللي هو التاكسيك telangiectasia ميوتيشن، المفروض هو يسوي لي دي ان اي ريبير. اذا كان ديفكتيف ما يصير عندي دي ان اي ريبير، فنتيجه لهذا انا عندي تشيك بوينت اي دي ان اي اكو بي دامج ابنورمالتي ما راح ينتقل بالسيل سايكل، ما راح يصير بيه بروجريشن، لهذا نتيجه لهذا راح يصير عندي ليميتيشن بالديفلوبمنت. الترايد مالته مثل ما عرفنا اتاكسيا سيربيلار اتروفي هاي نعرفها، اضافه الى هذا ممكن telangiectasia، معناها عندي هاي التلانجكتيزيا اللي تشوفها اللي هي سبايدر انجيوما ايضا يسموها. هاي النقطه الثانيه. النقطه الثالثه عندي انفكشن، نتيجه لهذا نتيجه للاي جي اي ديفشنسي يصير اتاكسيا الاي. هاي النقطه الاساسيه، هاي الترايد مالتها ما انساها. اضافه لها طبعا نتيجه لدفه للدي ان اي ريبير، شافوا انه ممكن البيشنت يكون عندهم هيستوري اوف ليتر اون يصير عندهم مالجنسي. ليش؟ لان ممكن اكس راي سمبل اكس راي يسوي عندهم دمج بالدي ان اي، واحنا نعرف كل دمج بالدي ان اي كل ميوتيشن ريسك للنيوبلاستيك ترانسفورميشن. اوكي، فبالتالي اخلي ببالي انه يكون عندهم انكريس سنسيتي للراديشن. شنو الميزه المهمه اللي اشوف ممكن لقوا انه اكو شيء نسميه الفا فيتو بروتين ممكن يكون elevated. اوكي، طبعا الفا فيتو بروتين من يتذكر differential diagnosis of elevated الفا فيتو بروتين. طبعا هو له هواي differential diagnosis، بس اكو كمان واحد كلش مشهور، اشهر واحد يمكن على الاطلاق، النيورال تيوب ديفكت. سامعين بي ان تي دي، نيورال تيوب ديفكت، مننجوسيل ومايلو مننجوسيل، وهاي كلها ممكن تسوي لي هاي elevated الفا فيتو بروتين. اوكي، طبعا هم عاده بالنيورال ديفكت يدزون اكو شيء يسميه ستايل كولين ستريس، اذا كان اليفيتد وياه فدي ينطيك انه هذا فد قصه انه ممكن هذا كلش سسبتبل بيشنت يكون عندهم نيورال تيوب ديفكت، وان شاء الله ناخذه بالنيورال تفاصيل. بس بصوره عامه لقوا انه ممكن يصير عندهم الفا فيتو بروتين. فاحفظ التاكسيك telangiectasia الاي تنطيني الفكره انه انا عندي اي جي اي ديفشنسي، والاي ايضا تنطيني الفكره انه عندهم elevated الفا فيتو بروتين. اوكي، اضافه الى هذا ممكن مثل ما عرفنا عندهم ديكريز اي جي اي، وحتى اي جي جي اي جي كلها ممكن تقل، فيكون عندهم ريكانت انفكشن، ممكن عندهم لومفوبينيا، والنقطه الاساسيه ركز سيربيلار اتروفي ونكريز مثل ما عرفنا، لان هم يكون عندهم ديفكت بالدي ان اي ريبير يكونون سسبتبل لللومفوما واللوكيميا. فبالتالي الاتاكسيك telangiectasia الخصها من اسمها اتاكسيا سيربيلار اتروفي، التلانجكتيزيا سكين ليجن. انا اقراه بالاميونولوجي فريكرنت انفكشن. الاي تنطيني فكره اي جي اي ديفشنسي، والاي تنطيني الفكره ايضا عندهم elevated الفا فيتو بروتين. اسمها الاي التاكسيا، تي تلانجكتيزيا اي تي، واضيف ام اي تي ام ماشين باعتبار. اوكي، التاكسيك تلانجكتيزيا ميوتيتد جين، فبالتالي عندي ديفكت بالدي ان اي ريبير. ببساطه هاي افتهمها وخلصت القصه. واضحه لحد الان اطباء هذا الديزيز؟ هايبر اي جي ام سندروم، اعتقد هايبر اي جي ام سندروم حكينا عنه هوايه. ببساطه عندي مشكله بالكلاس سويتشنج، يعني انا عندي مشكله ديفكت وين بالسي دي 40 لايجند الموجود بالتي هيلبر سيل، ما يصير عندي عمليه الكلاس سويتشنج الى اذر وان، فبالتالي اشوف الاي جي ام يكون نورمال او اليفيتد، بس الاي جي جي الاي الاي تكون كلها ديكريز. وانا عندي ايضا اضافه لهذا abnormality بالجيرمينال سنتر. اعتقد هذا الموضوع حكينا عليه. تريدون نرجع نشرح الاي جي ام لو واضحه تكون هايبر اي جي ام سندروم؟ هي هاي الفائده انه احنا حكيناها اثناء الشرح، يعني باعتبار انتم كل يعني هوايه مواضيع عندكم واضحه وتمام، لان لو كلها نشرحها بمره واحده كلش تكون موضوع صعب.
اذا عندنا ديزيز ثاني اللي راح نحكي عنه اللي هو اسمه ويسكوت ألدريتش سيندروم. شنو هذا؟ اجين من اسمه ويسكوت ألدريتش سيندروم. عندي abnormality بشيء نسميه واس جين. هذا الجين شنو هو هذا؟ ببساطه important for actin cytoskeleton. يعني شنو هو هذا؟ هذا السيتوسكيلتون ان شاء الله ناخذه بالبايوكيمستري، راح نحكي بالبيولوجي يعني ويا البايوكيمستري راح نعرف انه شنو معنى الاكتين سيتوسكيلتون. بس خلينا نقول هذا المقومات، هو اسمه سيتوسكيلتون، هذا مقومات للخليه. من يكون عندي ديفكت بيه ممكن راح تصير عندي ديفكت بالانتيجين برزنتيشن. هاي ببساطه، طبعا في تفاصيل اكثر بس المهم النقطه الاساسيه انه ميوتيشن بالواس جين اللي هو اسمه ويسكوت ألدريتش سيندروم. بالنتيجه اللي راح يصير عندي ديفكت وين؟ بالاكتين سايتوسكيلتون. هاي النقطتين الاساسيه اللي تعرفها بالباثوفيزيولوجي. الترايد مالته طبعا هم يتجمعوه كديزيز بكلمه ووتر. الووتر هاي دبليو هي ويسكوت، الاي ألدريتش، اوكي. التي هي ثرومبوسايتوبينيا، وهاي النقطه ما تنساها. شوف لو بليتليتس with skin manifestation eczema with recurrent infection، تقول هذا ويسكوت ألدريتش سيندروم وانت مغمض. هاي الترايب ثرومبوسايتوبينيا recurrent infection with skin manifestation eczema، هاي ببساطه بيشنت ويسكوت ألدريتش سيندروم. طبعا شافوا انه ممكن يصير عندهم ريسك بالاوتو اميونيتي ومالجنسي وهاي التفاصيل. المهم النقطه الاساسيه اللي اريد تعرفها هذا انه تعرف ويسكوت ألدريتش سيندروم يكون النقطه الاساسيه عباره عن ثرومبوسايتوبينيا eczema recurrent infection، واضافه لهذا عندي ميوتيشن بالواس جين اللي هو important for actin cytoskeleton. طبعا الفايندينج ممكن نشوف elevated IgE و IgA مو كلش ثانيين صراحه، حتى لو ما تركزون عليها ما اكو مشكله، بس صراحه هو بامبوس يعني يورد والار اكس وكابلن حتى مو كلش يركزون عليها، امبوس يركز على هاي الكلمه يعني الاي جي اي والاي جي اي. بس بسرعه مهم نقدر نحفظها انه ويسكوت ألدريتش الاي هنا تعطيك فكره انه elevated اي اي، احفظها اي اي. وحتى تقدر مثلا تضيف مثلا بدون ما تدوخ نفسك الدبليو هاي ويسكوت، اوكي متفقين. الاي هي ألدريتش وهم الاي جي اي elevated. التي هي ثرومبوسايتوبينيا. الاي هنا معناها eczema or skin manifestation with IgE هم elevated. والار هي recurrent infection وما راح تنسوها. اوكي واضح هذا الديزيز لحد الان؟ بالتالي انا راح ارجع احكي الديزيزز اللي هي جديده علينا ما حكيناها. اولا اطباء وانتم وياي يعني حتى انا احكي وانتم هم اكتبوا اللي لحد. اول شيء عندنا الاجاموجلوبينيميا، عرفنا انه عندي ديفكت بالبروتون تايروسين كاينيز اللي هو important for B cell maturation. نتيجه لهذا راح اشوف decrease number of B cell, poor development germinal center وفوليكل. اضافه الى هذا راح اشوف decrease immunoglobulin. الأونست مالته يكون عادة after 6 months. هاي النقطة الأساسية. إضافة لهذا هو X-linked أشوفه مور بالميل. بالمقابل selective IgA deficiency عرفناه وحكينا عنه إنه جارداسيس، وإضافة لهذا risk of anaphylactic after blood transfusion. بالمقابل الثيرد بي سيل ديس اوردر اللي هو الكمان فاريبل عرفنا انه نركز انه عندي ديفكت بالبي سيل ديفرنشيشن، فاشوف البي سيل نمبر نورمال بس ديفرنشيشن لهذا تقل بلازما سيل وتقل اميونوجلوبولين. وهو عرفنا انه كجندر يكون ايكوال بالميل والفيميل بوث افكتد. وعرفنا اضافه لهذا البرزنتيشن عاده يكون بالادلتهود. بالمقابل التي سيل ديس اوردر عرفنا ثايميك ابليجيا اركز على دايجورج ترايب كاردياك ديزيز باراثايرويد ديزيز ثالاميك ديزيز. اضافه الى هذا ممكن يكون وياها عندي ابنورمال فيس. اوكي الانترلوكين 12 ريسبتور ديفشنسي عرفنا انا عندي ابنورمالتي بالسيجنال باثواي بالانترفيرون جاما فيكون بيشنت سسبتبل للريكرنت ديسيمينيتد مايكوبكتيريال انفكشن. الجوب سيندروم اور هايبر اي جي اي سيندروم عرفنا هو اوتوسومال دومينانت. عندي ابنورمالتي جوب، قلنا انت حتى تحصل جوب لازم انت عندك الاي بي سي دي اي اف. الاي قلنا عندك راح يصير ابسس، هو كولد ابسس. ليش؟ لان انا عندي ابنورمالتي بالتي هيلبر 17 بالستات 3 ميوتيشن، فبالتالي نتيجه لهذا ما يصير عندي ريكروتمنت نيوتروفيل. فالاي قلنا عباره عن كولد ابسس. البي عباره عن ريسيند برايمري تيث.
السي عباره عن كورس فيشل فيتشر، الدي درماتولوجيكال مانيفستيشن، الاي هي هايبر اي جي اي، واخيرا الاف هو عباره عن ريكرنت او ريسك اوف فراكشر افتر ريتريفال تروما. mucocutaneous candidiasis عرفنا انه التي سيل فانكشن هي important for protection against superficial candida infection. بالمقابل البي ان تي سيل ديسوردر عرفنا severe combined immune deficiency اما due to interleukin 2 receptor abnormality او ممكن due to adenosine deaminase deficiency. Ataxia telangiectasia قلنا الاسم ATM mutation، هاي النقطة الأساسية اللي أريد أعرفها، فبالتالي عندي ديفكت بالدي ان اي ريبير. ترايد اتاكسيا من الاسم، telangiectasia skin manifestation، والاي تنطيني فكرة هايبر اي جي اي واليفيتد الفا فيتوبروتين، هاي النقطة الأساسية. هايبر اي جي ام سندروم عرفنا احنا ديفكت بالسي دي 40 لايجن بالتي هالبر سيل، وبالتالي اشوف الاي جي ام نورمال اور اليفيتد والاذرز تكون ديكريز. بالمقابل الويسكوت الدريتش سندروم قلنا ووتر، الووتر الدبليو تنطيني ويسكوت الدريتش، الاي تنطيني الدريتش، والاضافه الى elevated اي جي اي. الووتر تي تنطيك فكره انه ثرومبوسايتوبينيا، الاي تنطيك فكره انه عنده eczema or dermatological manifestation with elevated IgE، واخيرا الار تنطيك فكره recurrent infection. فبالتالي اعتقد انا جديده عليكم اللي كلش تركزون عليها من تشوف بيشنت عنده ثرومبوسايتوبينيا ممكن كلاب او ممكن كمانيفستيشن سكين ليجن، باتيكا، هيموريج، بروزز، هاي التفاصيل اعرف هذا مو with recurrent infection with eczema، اعرف هذا ويسكوت الدريتش syndrome. patient retain the primary teeth cold abscess، اعرف هذا البيشنت ببساطه موصل يمشي with hyper IgE syndrome job disease. patient with recurrent infection with skin lesion، اعرف هذا عباره عن Ataxia telangiectasia. لحد الان اوكي؟ اكو سؤال ولا الامور تمام؟